في الثلاثينيات، وفكرة الثلوجة في الثلاثينيات كانت محاولة لتحويل عقدة اللون إلى فخر. هذه المشكلة بالمناسبة في بداية الخمسينيات واجهت شاعر سوداني توفي قبل فترة قصيرة اللي هو محمد الفيتوري، وكتب عن مسألة اللون، وحتى ذكر الناقد محمود أمين العالم كتب نقد انه كيف الديوان كله يكون عن اللون. فكان بيخاطبوا بصورة واضحة أن عقدة اللون لا يمكن أن تكون هوية، ولا يمكن أن تعرف نفسك بعقدة اللون، ولكن الهوية الإفريقية من خلال مسألة اللون كان فيها شكل من أشكال المقاومة للاستعمار، لأنه اللون هنا جعل ناس يكتبوا في نهاية الثلاثينات أو إمسيزار أو غيره، وبدأ منذ ذلك الفترة أو منذ تلك الفترة قبل إنجيل ديفيز وقبل كانسر والأشياء يظهر شعار بلاك بيوتيفل في تلك الفترة. وأنا رغم إنه الوقت قد يكون ضيقا وجدت كمية من الأشعار التي تتحدث عن الجمال أسود والحكمة سوداء لأن التجمل أسود لشاعر اسمه دوما، ووجدت لشاعر ثاني آخر يتحدث يامنا أسود سواده من ظلام الخلود. ده كله افتخار للسواد. أيضا كانت الهوية الإفريقية في افتخارها بهذا اللون تفتخر بشيء ليس مصدر فخر، اللي هو البراءة الكاملة. أيضا المسألة دي أنا وجدت لها مقابل في الثقافة العربية. زكي نجيب محمود عنده كتاب سميه الشرق الفنان. الهوية الإفريقية أيضا عندها مفهوم قريب زي ده، أنه نحن الناس المختصين بالفن وبالرقص وبالغناء وبالبراءة. ولذلك أيضا وجدت بعض الأشعار التي تتحدث تخاطب الإفريقي وهي سيزار، يقول: يا من لم يخترعوا شيئا قط، يا من لم تكثروا شيئا قط، لكنهم في غمرة الرهبة يفنون ذواتهم جوهر الأشياء في النغم والإيقاع في نبي، يهزهم يروحهم اللحن القوي، ما يهمهم أن يفتحوا أو يخروا. تفتكر هذا أشياء مصدر فخر، إنهم لم يخروا ولم يفتحوا. يقولوا عن أنفسهم أنهم ليسوا مستعمرين، لكن كان عليهم أن يخرجوا الطبيعة. لذلك حاولت الهوية الإفريقية أن تتمسك بهذه البراءة باستمرار، أنهم لم يخروا شيئا، لم يخترعوا شيئا. ولذلك أصبحت إفريقيا عوضا عن أن تكون أرض للتجديد وأرض للحداثة وأرض للغنى، تكون أرض للأوبئة وأرض للفقر وأرض للفساد. أخشى أن تكون هذه هوية يعني من جانب آخر، لأنهم لم يخترعوا شيئا ولم يخرجوا شيئا. كان عليهم أن يخرجوا الطبيعة، كان عليهم 20 أنا بحاول أتذكر في بداية الستينات كان في كاتب فرنسي، أنا قرأت الكتاب بالإنجليزي ما بالفرنسية، كان ترجمه The False Start in Africa لريمي ديمو. كان بيتحدث عن أن هنالك بداية خاطئة في إفريقيا، وطبعا قبل مدة كان علي بن مسعود يتحدث عن عودة الاستعمار، وقبل كده
في السودان سنة 53 لما بدأت محاولة تغيير المصير في السودان، في واحد سوداني اسمه الشيخ أزرق عمل حزب سماه حزب تقدم السوداني. حزب تقدم السودان كان يدعو لعدم خروج الانجليز في السودان الى بعد 25 سنه. سماه تقدم السودان. فلذلك الدعوه الان للاستعمار لافريقيا ايا كانت اسبابها، لان تكون افريقيا وضوءا لكل هذا يجعل ضروره التفكر في مفهوم الهويه لا بد ان يتخذ معنى اخر. هذا المعنى انا في تفكيري واختم بذلك ان تكون الهويه الافريقيه هي هويه حقوق الانسان والدستور والتنميه وقبول الاخر. هذه هي الهويه الحقيقيه، ليست افريقيا الفنانه ولا افريقيا جيده الغناء ولا افريقيا جيده لعب كره القدم. هذه هو الافريقيا الحقيقيه، ان يكون هو الانسان هو التنميه، وان يكون الانسان هو مركز الكون الحقيقي. يعني شكل من اشكال الهيومانيزم هو يمكن ان يكون الهويه الافريقيه. وشكرا سيدي. Thank you very much, Haidar. I'm sorry I have to push you because of time, but I think that was a very interesting interrogation of the concept of identity, especially the elusive nature of this concept of African identity. I'm sure this will raise a lot of discussion. Can we have Iglat Rafat? Iglat Rafat? Iglat Rafat is going to talk about the aspects of interaction and conflict in Africa. Can you introduce yourself first and then proceed? Sorry, can we have silence please so that we listen to the presentation? على المستوى السياسي والاقتصادي اللي احنا بنتابعه، اللي انا شخصيا بتابعه باعتباري انا تخصص في العلوم السياسيه، واشوف انه يعني الدول الافريقيه بشكل عام تكاد تكون يعني كل دوله يبقى داخلها صراعات موجوده اكثر كتير من التفاعل الايجابي. ودي يمكن ترجعنا لفكره الهويه. هل هناك فعلا هويه افريقيه واحده؟ ولا تعدد في الهويات الافريقيه؟ حتى على مستوى الدوله الواحده. واظن هي دي يعني المشكله الاساس، اللي هو التكوين الاجتماعي بتاع المجتمعات او الدول يعني الغالبيه العظمى التكوين الاجتماعي وده حتى مع التقدم اللي احنا اكيد كلنا شايفينه this one cancel. Okay. بنسب مختلفه، الا ان ما زال The last one. اعتقد ده Okay. ما زال
التحركات we الاجتماعية need to tell the participants that we arrange the session by ABC, not from reporter to ABC. يعني أنا بحاول أشوف في المشاكل اللي تعرض علينا السياسية ولما نرجع لها للوضع الاجتماعي، السؤال هنا هل في طريقة، هل توصلت الدول الافريقيه او العلماء علماء الاجتماع وكذا الى طريقه لحسم الموضوعات او الثقافات المختلفه او الصراع بين الثقافات المختلفه؟ انا شخصيا يعني ملاحظه انه يبدو ان المساله اعمق بكثير واخذت مرحله اطول بكثير، بحيث انه حتى الان على الاقل ما زالت المسائل الاجتماعيه في دول كثيره وفي حالات كثيره يبقى لها انعكاسات على الاتجاهات السياسيه. والامثله كثيره في دولنا الافريقيه. يعني مثلا دلوقتي الصراع في السودان كان بين شمال جنوب، دلوقتي انفصل الجنوب وبقى دوله مستقله. صراع ايضا موجود تاني بين وحدات مختلفه داخل جنوب السودان، والصراع موجود ايضا في شمال السودان، وهكذا في دول كثيره جنوب افريقيا في الغرب وفي الشرق. وبالتالي انا يعني اخطر الصراع الاقتصادي نفسه، لان هو بناء عليه او يؤسس عليه بعد كده الصراعات السياسيه، بمعنى الصراع الاستيلاء على السلطه، لان السلطه هي مصدر الموارد الاقتصاديه. عاده بتكون كده، السلطه صاحب السلطه بيكون غالبا بيسعى في النهايه مش صاحب كفرد كمجموعه للمنافع الاقتصاديه. ف يعني انا اظن انه يعني بحاول الخص جدا جدا يعني رايي انا الشخصي انه مساله الصراع القومي الافريقي لسه قدامه مده طويله للدول الافريقيه بشكل عام، ولازم له يعني مدى طويل لتسوية المسائل الاجتماعية والمسائل التاريخية وحاجات كتير اجتماعية، يعني أساسه الاجتماعي عشان نقدر نوصل في وقت أرجو ألا يكون بعيد إلى المساواة الاقتصادية والنواحي السياسية، إنه كل إنسان عاوز يوصل لمنصب معين يبقى لا يرتكز على هو جاي من أنهي مجموعة اجتماعية، ولكن يرتكز إلى أعمال أو قدرات معينة يقدر يملك بها القرار السياسي أو المنصب السياسي اللي بيسعى، وإنه المؤيدين له يبقوا مؤيدين بشكل موضوعي ولأسباب موضوعية، مش لأن الشخص ف يعني أنا أتمنى إنه يعني إن إحنا نتخلص من الموضوع ده أكثر وقت ممكن، لكن أنا أتصور إنه هياخد وقت طويل، لأن الظواهر الاجتماعية بشكل عام بتاخد وقت طويل وما هياش سهلة في تغييرها. ف يعني أنا أرجو أن يكون زي سيحدث قريبا، ولكن أتصور إنه شكرا لكم. طبعا أنا منتظرة كل الآراء الثانية بالنسبة لنفس الموضوع ومتابعة. Thank you very much, Ignat, for keeping the time. I think this ties in very well with the first presentation. We are still looking at issues of conflict and interaction and identity. Do we have? Can we dream of a single identity or multiple identities? What is the relationship between culture,
power and authority. So these are the questions that have been raised, and I hope these will steer some further discussions when the time comes. Can I now invite Sabelo Ndlovu Gasheni, who will talk about the culture, identity, and power in Africa, beyond clash of civilizations towards pluriversality. And could you introduce yourself first, please? Oh, thank you so much. My name is Sabelo Ndlovu Gasheni. I'm the head of Achimafeche Research Institute at the University of South Africa. Salvo is asking which part? Sorry? That's what I've just said. I'm at the University of South Africa. I think we can go to the very foundational question of being itself, particularly a particular conception of being which is given to conflict, and that particular conception of being which is given to conflict, I would call it the Cartesian notion of being. And the problem with this Cartesian notion of being, drawing from the work of René Descartes, is the problem of hierarchization of being according to racial ontological densities. We are not yet free from that notion of understanding of being. The second proposition which I want to put forward is the question of epistemology. As we are thinking about how to resolve conflicts, how to interact more peacefully, and how to avoid clash of civilizations, one of the issues which we need to deal with fundamentally is the issue of a hegemonic epistemology, which, for lack of a better word, is a Euro-North American epistemology, which actually denies space for other knowledges. And then the third issue which I want to talk about, which actually puts us in this problem which we are facing, is the question of power itself. Having hierarchized being, having committed epistemicides and genocides, a particular power configuration emerged 500 years ago. And that configuration of power is actually asymmetrical in its configuration. It actually pushes all the civilizations of the non-European world into the subaltern levels. And to me, it is these three issues which we need to deal with. We will be lying to ourselves to actually think that we are living in a level ground where every human being is equal. That is not true. And this issue of hierarchized being multiplies itself. Professor was talking here about the color line as it is put by E.B.W. Du Bois. And that color line becomes actually a metaphor for further lines, ethnic lines, gender lines, and so many other lines which actually produce what my other colleague I think I'm loud. Perhaps the thing is not working. I can't be louder. هو بيتكلم بصوت عالي جدا، المشكله مش من عنده، هو بيتكلم بصوت عالي جدا وحاطط بقه في المايك، هيعمل ايه اكتر من كده؟ Having said this, the fundamental issue which we need to talk about, how do we move beyond this? I think African literatures and African conceptions of being actually give us a way out. In the African thought, one of the issues which emerges poignantly is the issue of being which is being contingent. I am because you are, which in Southern Africa we call umuntu ngumuntu ngabantu. A human is a human because of others. And that actually subverts the whole logic of a hierarchized being.
And I will go to my third and the last intervention by actually presenting the African conception of being, which I think we need to go back to it as we try to move forward beyond the clash of civilizations. And I will actually background about 3 or so scholars, the African scholars from whose literature I actually draw the idea of how we can, a methodology really of how we can move out of the clash of civilization into a dialogue of civilization or blending of civilizations. And the first is actually Al-Mazroubi and his concept of triple heritage. Problematic as it were, I won't actually accept that it is triple heritage. I think it will be triple influences, whereby instead of thinking about hierarchizing being, you actually look at your situation, your experience, and then you synthesize that into producing another human being. That's to me the beauty of the concept of triple heritage. The second issue which I draw from Al-Mazroubi's work is the way he actually subverted the whole problem of the Marxian problem of saying economy is the base of everything. According to Al-Mazroubi, actually culture is the base of the economy. You will need to actually have a clear base, cultural base from which you then grow your economy. And he continues to argue that if you then draw foreign ideologies like capitalism and socialism and then try to actually grow them into a different intellectual climate and a different economic soil, it won't work. So his contribution is that, as my sister was talking there, he was talking about the economic problems. I think again we need to shift there drastically from the Eurocentric idea of the economy being the base of things and then draw back into the issue of culture itself. Then the last scholar whom I want to talk about, I understand I have 2 minutes. 3 minutes. 3 minutes. Is Ngugi Thiong'o. Again, I'm background Ngugi Thiong'o because he also provides us a way out of this clash of civilizations. And I want to talk about 3 concepts, if not 4, from him. The first one is the concept of decolonizing the mind. There is no way we can move out of the Cartesian notion of being unless we decolonize our minds and reconnect to the African notion of being. And I think his book, Decolonizing the Mind, becomes a very important source from which we can actually draw another way of actually thinking the human itself. His second concept is the concept of moving the center. And he talked about that concept in 2 ways. Moving the center in terms of provincializing Europe and actually centering Africa. But he also says there is need to also move the center even within a country like Egypt, whereby the center is actually concentrated in a bourgeois elite class, which actually claims to represent the culture. But he says we need to move the center in terms of the popular masses. That's the second. And the third concept from Ngugi, which I want to throw in, is the concept of remembering Africa. And this is related to his other 2 concepts, because remembering Africa is a concept which emerges within the context of a dismembered continent. Beginning with the Berlin Conference, Africa was actually dismembered, and his idea is that we need to go back to those initiatives like Ethiopianism, initiatives like African Renaissance, as a way of remembering Africa. And the last one, which I will talk about, is his new concept of globaletics, where he says we must look at the world as a sea with the various streams pouring into that sea. And he sees these streams as actually cultural streams. And in that sense, he therefore concludes that what is needed is not universalism, but is what I call
pluriversality, where various cultures coexist without them clashing. I thank you. على المستوى الاقتصادي والثقافي معا لدينا مجلس هو المجلس الاقتصادي والاجتماعي في الحدث، وهذا هو الذي يستدعي التأمل والتفكير، أنه ليس لدينا شيء اسمه المجلس الثقافي الافريقي. لدينا عدد من المواثيق التي وقعتها القيادات الافريقيه للعمل الثقافي تدور حول افكار رائعه، ولكن هذه الافكار الرائعه التي وقع بعضها قبل 10 سنوات او 8 سنوات او اقل لم تصنع خطوه واحده الى الامام. بمعنى اخر انه لا تزال الصوره التي انا اشكر الحيدر لانه تحدث في ما وفر لي كثيرا من الوقت، فانا اشكره، يعني هو انا بدين له ب5 دقائق. يعني قضيه ان احنا ننظر الى انفسنا من خلال نظره الاخرين لنا يجب ان تتغير. نحن يجب ان نتوافق على تدبير امورنا بانفسنا، وهذه المساله هي التي سوف تقدم فارقا في حياه مئات الملايين من الافراد. لا شيء اخر سوف يحدث اي تغيير. على سبيل المثال، هل يمكن ان نبني ثقه في الثقافه الافريقيه ونتحدث عن شخصيه افريقيه ونحن تركنا الاعلام الدولي والعالم يبرز ابنائنا فقط يملكون في المتوسط في الطريق الى اوروبا؟ هل هذه الصوره التي نريدها لانفسنا؟ وهل قيمنا هذه الصوره تقييما سليما؟ انا اقول ان هذه الصوره هي تجاره رقيق بابنائنا في القرن 21. المؤشرات القادمه من كثير من الدراسات، وانا اطالع الان في مساله ما يسمى بالهجره غير الشرعيه. اوروبا تريد ابنائنا يعملون في الاعمال المتدنيه، يهاجرون من مصر، من سوريا، من ليبيا، من كل مكان فيه مشكله. كل مكان فيه مشكله هم صنعوه، ثم يتقدمون الى المتوسط فتنشئ اوروبا الاتحاد من اجل المتوسط لغرضين اساسيين. الغرض الاول ان نمنع قدوم ابناء قاراتنا وكل الشعوب التي تعاني من مشكله الى اوروبا، وتنشئ ايضا الولايات المتحده ما يسمى بالشرق الاوسط الكبير. هدف جانبي طبعا احتضان اسرائيل في قلب هذين التجمعين، ولكن الاتحاد من اجل المتوسط يساوي في نهايه الامر قيام دول جنوب المتوسط وشرق المتوسط بدور الغفير الحارس لمنع الهجره غير المشروعه، ولكن المهاجرين يصلون وبالتالي يدخلون الى اوروبا بمئات الالوف سنويا، حيث يدخلون الى مقار متدنيه للعمل ويظلون فيها يعملون كما كان اجدادنا الرقيق يعملون بالضغط. فاذا بدا احدهم في المطالبه بحقوقه فوجوده غير شرعي يعاد مره اخرى الى وطنه. هذه الصوره السلبيه لا يمكن ان تتغير الا اذا راجع الاتحاد الافريقي تشكيل وضع الثقافه في بنيته. يعني مفوضيه الاتحاد الافريقي تحتاج الى امين عام او سكرتير عام او مساعد للشؤون الثقافيه يكون مسؤولا عن صوره الافارقه في العالم، ويكون مطالبا بالمراجعه مع الدول عن طرح فكره سلبيه للشخصيه الافريقيه. ايضا لابد من عقده قمم متخصصه افريقيه، لابد من قمه للمساله الثقافيه تعالج هذه المسائل وتصدر عنها وثيقه افريقيه تتعلق بالشخصيه الافريقيه والنظر الى مكانتها وكيف ينظر اليها الاعلام الدولي. يعني عندما يهان شخص من دوله اجنبيه على ارضنا تقوم هذه الدول ولا تقعد، انما عندما
أذهان مئات الألوف من أبنائنا لا شيء أحد. نحتاج أيضا إلى عقد ملتقى متخصص لخبراء إعلاميين، أقول إعلاميين وخبراء في مجال الثقافة للتوصل إلى الآليات التي تساعدنا في تغيير الصورة النمطية السلبية للشخصية الإفريقية ودعم الاتجاهات الإيجابية لهذه الشخصية، ثم الحماية الدولية من الأجهزة الإعلامية التي تنتهك حرمة هذه الشخصية. أيضا أعتقد أنه المجلس الأعلى هنا ووزارة الثقافة المصرية ومدرائها في الدول الإفريقية جميعا ووزارات التعليم العالي والهيئات الإعلامية الإفريقية كلها مطالبة بأن تتوافق على ميثاق، هو في ميثاق شرف فعلا للعمل الثقافي، لكن لا يعلم به أحد، لابد من أن نبشر به وأن نحمله إلى هذه الأجهزة لكي تنطلق إلى عرض هذه الفكرة بصورة جديدة لبناء جيل جديد. نحن أنا يعني جيلنا ده كتير، 2 minutes is too much. اوكي. ما أنا طبعا واخد 15، في 5 بتوع أستاذنا حيدر. فلا يمكن أن يحدث هذا إلا إذا كان هناك كتاب تاريخ واحد للقارة الإفريقية من كيب تاون إلى القاهرة ومن السنغال إلى جيبوتي. هذا الكتاب يجسد الصورة الإيجابية للمناضلين الأفارقة في كافة العصور ويطرح صورة إفريقيا الفاعلة الإيجابية. أيضا كل المؤرخين والسينمائيين والأدباء والصحفيين عليهم أن يتبنوا صورة أخرى، يعني مللنا من الصورة السلبية للشخصية الإفريقية. هب أننا بصدد أشياء موجودة، كم عدد هذه الصور السلبية قياسا إلى الصور الإيجابية؟ نحن الآن بصدد نصف الدول الإفريقية تماما تحقق عائدا اقتصاديا جيدا، تتقدم في البنية الأساسية، تأخذ مكانا في الاقتصاد الدولي على نحو محترم. خلي ال 28 اللي متخلفين دول عندهم مشكلة، خليهم على جنب وركز على الصورة الإيجابية، عسى أن تكون هذه الصورة الإيجابية هي القدوة للدول الإفريقية غير الناجحة. وفي هذا لابد من الإقرار بمجموعة من القواعد العامة. أنا يعني أتوقف بعد 30 ثانية. مجموعة من القواعد العامة على ضوئها يمكن أن ننظر إلى أنفسنا. هل من الممكن بعد أن نجحت نيجيريا ودول غرب إفريقيا في حل الوضع في ليبيريا وفي سيراليون أنه تنتظر نيجيريا بحل مسألة بوكو حرام بتدخل دولي؟ هل هذه الصورة التي نرضاها لأكبر دولنا؟ وبالتالي لابد من تفعيل كل الآليات التي نصت عليها المواثيق الإفريقية، على رأسها مجلس الأمن والسلم، على رأسها آليات العمل الاقتصادي، على رأسها آليات العمل التي نطرحها للعمل الثقافي. هذا هو الذي يصنع شخصية إفريقية إيجابية تحظى بالثقة وبالتالي تحظى بمكان في المستقبل. شكرا. Thank you very much for that contribution.